صوت العرب من قلب العرب. صوت العرب لكل العرب. وينضم إلينا الآن الأستاذ الدكتور محمد عبود، أستاذ الإذاعة والتلفزيون المساعد ورئيس قسم الإعلام التربوي جامعة بنها. في البداية بنرحب بحضرتك وأهلا بك على موجاتنا. أهلا وسهلا بحضرتك. لو قلنا الأستاذ الدكتور محمد عبود في سطور ماذا يقول؟ أهلا وسهلا بحضرتك يا فندم. تشرفت بسيادتك أستاذ علي، تشرفت بحضرتك وبأسرة البرنامج. بالنسبة للاسم محمد عبود، أستاذ الإذاعة والتلفزيون المساعد بكلية التربية النوعية جامعة بنها، ورئيس قسم الإعلام التربوي بكلية التربية النوعية. نعم. المحطات الرئيسية في حياة الدكتور محمد عبود. مواليد محافظة القليوبية. نعم. 1980. طيب دكتور محمد، إذا تحدثنا عن الدراسة وأطروحتي الماجستير والدكتوراه كانت بعنوان؟ هو أنا خريج كلية التربية النوعية، بكالوريوس التربية النوعية في الإعلام التربوي عام 2001. حصلت على تمهيدي الماجستير من جامعة عين شمس 2006، ثم بكلية الدراسات العليا للطفولة جامعة عين شمس، ثم سجلت درجة الماجستير 2008 في الدراما أو المسلسلات التلفزيونية وعلاقتها بالقضايا الاجتماعية للمراهقين. ثم بعد كده عملت تمهيدي ماجستير دكتوراه جامعة بنها بكلية التربية النوعية. بدأنا نفتح عندنا دراسات عليا، ودي كانت سنة تقريبا 2009. ثم بعد كده سجلت درجة أو حصلت على درجة الدكتوراه 2012 عن صورة الصفوة المصرية، مدى إدراك الشباب الجامعي لصورة الصفوة المصرية في الدراما التلفزيونية. نعم. طيب دكتور محمد، من خلال أيضا متابعاتك وما نراه الآن من حراك في المجتمع المصري، برزت العديد من القضايا. إلى أي مدى ترى حضرتك يعني أن هذه الأعمال الغريبة على مجتمعاتنا قد ظهرت في هذه الأيام تحديدا؟ يعني أنا بتكلم على موضوع يعني العنف الزوجي. هل هذه ظاهرة غريبة على مجتمعنا؟ طبعا هو أنا سمعت فعلا الفترة الأخيرة ظهر طبعا مجموعة أعمال عنف كانت أغلبها بين الأسر. يمكن ده ممكن يكون ناتج عن بعض الضغوط والتوترات الموجودة نتيجة طبعا احنا عندنا دلوقتي أزمة عالمية، موضوع فيروس كورونا، ومسألة الناس مبقاش في نوع من يعني الخروج أو التعاملات مع بعض. يعني هل هي ضغوط نفسية يا دكتور محمد؟ ضغوط نفسية بجانب يعني عوامل أخرى كتير زي موضوع مواقع التواصل الاجتماعي. يعني أنا بعتبر إن انعزال الزوج أو الزوجة قالت ان هو يقعد طول النهار ماسك التليفون وعمال بيتكلم او بيتواصل وهو معزول تماما عن اسرته، ما يعرفش عنها اي حاجه، فمعتبر دي شكل من اشكال الخرس الزواجي. نعم. يعني فبالتالي ده بيزيد المسافه ما بين الزوج والزوجه وبيجعل كل واحد في معزل. نعم. فدي طبعا دي شكل برضه التكنولوجيا الحديثه مواقع التواصل او الفيسبوك والحاجات دي كلها مهدت وسهلت لمسألة ان تنتشر في بعض الجرائم او بعض الخلافات الزوجية عن طريق الأجهزة الإلكترونية. نعم. يعني أفسدت علينا التكنولوجيا حياتنا يا دكتور محمد؟ هو طبعا يعني انا مش عايز اقول ان التكنولوجيا لها فوائد كتير جدا، لكن احنا خدنا منها بقى الجزء يعني حاولنا ناخد يعني نستخدمها استخدام سيء، ولكن انا يعني من وجهة نظري هو ان هي يعني عملت نوع من الخرس الزواجي بين الزوج والزوجة، وبالتالي يعني ممكن يكون هو شاف حاجة في التلفزيون او شاف حاجة من خلال المواقع التواصل الاجتماعي، بدأ يقلدها، بدأ يعملها، فطبعا دي الجانب السيء.
طب دكتور محمد عبود، يعني إذا تحدثنا عن رسائل الماجستير والدكتوراه، وحضرتك مشرف على العديد من رسائل الماجستير والدكتوراه في هذا الوقت، يعني هل بتنحى الدراسات الإعلامية نحو يعني فعلا البحث عن مشكلة وتريد أن تغطيها، أم أننا الآن أصبحنا في فترة الكوبي بيست كما يقولون من العديد من الرسائل؟ هو الحقيقة فعلا احنا عندنا دلوقتي مشكلة في الدراسات الإعلامية فيما يتعلق برسائل الماجستير والدكتوراه خلال الفترة الأخيرة، رغم إن في تكنولوجيا وفي مواقع التواصل الاجتماعي كتير وفرت لينا زي بنك المعرفة، وعندنا حاجات مصادر كتير وفرت لينا المصادر دي، وفرت لينا الدراسات السابقة أو المراجع إن احنا نقدر نغطي الموضوعات اللي هي مستحدثة أو موجودة على الساحة. إلا إن احنا لسه ما زلنا بنقع في مسألة يعني التقليد الأعمى، أو ما فيش حداثة وابتكار زي ما بيقولوا. عندنا شرط دلوقتي الأبحاث لابد أن يتوفر فيها مسألة الحداثة والابتكار بدرجة كبيرة جدا، وطبعا ده يعني اتجاه غير متوفر في بعض الأبحاث. يعني احنا بقى لما كنا بنشتغل على الإذاعة والتلفزيون أو الصحافة، بعد كده انتقلنا لمواقع التواصل الاجتماعي والفيسبوك والتكنولوجيا الحديثة دي كلها والمواقع الجديدة، بقينا نعكس نفس القضايا بنفس الصورة على تلك المواقع دون أن يكون هناك رابط يعني. نعم. دون أن يكون هناك تجديد في الموضوعات. ويمكن هناك في تيار تجديدي حاليا دلوقتي يعني بيسعى إليه بعض الباحثين، وطبعا أنا يعني بشجعه إن احنا نعمل موضوعات تخدم المجتمع يستفيد منها الشباب خلال الفترة الحالية، يبقى في تغيير لمضمون الموضوعات خاصة، واحنا يعني نقدر نستفيد من مسألة اللي هي المصادر الإلكترونية الحديثة. واحنا قاعدين في بيتنا ممكن نقدر دلوقتي ننزل أكتر من كتاب وأكتر من مرجع، ولكن لابد أن تكون الموضوعات بطريقة مختلفة أو نعالجها بطريقة مختلفة. الباحث دلوقتي بيبقى قاعد في بيته، بيبقى مش قادر يطور من مضمون تلك الموضوعات، فبالتالي أنا بنصحه أن هو يحاول أن هو يطور من نفسه، يستغل تلك المصادر استغلال أمثل. دكتور محمد عبود، أستاذ الإذاعة والتلفزيون ورئيس قسم الإعلام التربوي بكلية التربية النوعية بجامعة بنها، يعني لو قلنا يوم سعيد في حياة حضرتك. يوم سعيد؟ نعم. والله يا فندم، يعني هو طبعا أي إنسان فعلا بيحقق يعني في هدف أو حاجة بتتحقق قدامه، فطبعا بيعتبر يوم سعيد بالنسبة له. يعني أنا يوم سعيد، يعني الحمد لله لما حصلت على درجة أستاذ مساعد كان بالنسبة لي يوم سعيد، خاصة كان بعد معاناة، وطبعا مجموعة أبحاث قدمتها، وطبعا دي كان بالنسبة لي كان يوم سعيد جدا جدا لما صدر قرار ليا برئاسة أو القيام بالعمل رئيس قسم الإعلام التربوي من رئيس جامعة بنها. طبعا دي كان بالنسبة لي برضو حاجة جميلة جدا، إن أنا المكان اللي أنا اتخرجت منه والمكان اللي أنا درست فيه وقعدت فيه، إن أنا يعني الحمد لله أكمل الرسالة بتاعتي. أتمنى إن شاء الله ربنا يقدرني وأحصل على درجة الأستاذية إن شاء الله بإذن الله. إن شاء الله. طيب، لو موقف بكى فيه الدكتور محمد أحمد عبود. موقف هو الحقيقة فعلا يعني كان بالنسبة لي يوم وفاة الأخ، طبعا شقيقي الأصغر 3 أشهر، كان بالنسبة لي يعني حاجة مؤثرة جدا جدا. طبعا دي حاجة يعني كانت حزنتني. طبعا هو كان رفيقي وكان شقيقي الأصغر مباشرة، فهو ده اليوم اللي أنا يعني بكيت فيه الحقيقة يعني بصراحة. عليه رحمة الله. طيب، لو عدنا إلى الطفولة دكتور محمد، الطفولة
كما تعلم حضرتك إنسان لكي يحيا لابد أن يحيي الطفل الذي بداخله حتى يعني يتلائم ويعني خلينا نقول الرضا النفسي فيما بعد يعني أن ادلهمت بعض الأمور وما إلى ذلك يرجع إلى الطفل الذي بداخله من أجل أن يسعد في حياته. لو تحدثنا عن طفولة الدكتور أحمد محمد عبود ماذا يقول؟ هو الحمد لله يعني انا مريت يعتبر ما عشتش طفوله كتير كده يعني ورا بعضها. نعم. يعني كان فيها نوع من الجد شويه. نعم. يعني دراسه واستكمال دراسه ثم عمل واعباء بعمل، فيعني حضرتك عارف بقى نعم. تمام. طيب يعني ايضا تجد الثمره في الاولاد وما الى ذلك. بتحب طبعا تكون قريبا منهم، ولسه بنتحدث عن موضوع ان فعلا بعض الناس بيجي بالتليفون بتاعه ويقعد مع اولاده وحتى يعني لا يعيرهم اهتماما، والمفروض ان احنا فعلا ان احنا نكون قريبين منهم، نلغي التليفون فترة حتى نسعد حتى بوجود الدفء الاسري. طبعا دي حاجة مؤكد جدا جدا. الانسان لازم يبقى يخصص جزء من، لازم يكون في جزء من وقته للأسرة. يعني دول حق عليهم حقوق، وطبعا حقهم عليه ان هو لازم يديلهم اهتمام شوية من وقته، ولازم يبقى ينحي جانب الشغل بتاعه عن مشاكل الشغل او مشاكل العمل، بحيث ان هو يبقى يعني يتفرغ شوية للأولاد. يعني انا فعلا حقيقي لما برجع من الشغل بعد طول مثلا عناء اليوم كله، لما بنظر للأولاد بالنسبة لي، يعني أنا الحمد لله أنا عندي 3 أولاد وفي مراحل سنية صغيرة يعني، فطبعا دول محتاجين لازم يكون في برضو رعاية واهتمام، وفي نفس الوقت حقهم علينا ان احنا لازم اسمع لمشاكلهم واسمع يعني ليهم طبعا اخر اليوم. يعني دي طبعا حاجة مهمة جدا. يعني ما ينفعش ان انا اهتم بشغلي طول اليوم واسيب الاولاد. يعني على فكرة كمان الانسان حينما ينظر الى اولاده، وربنا يعني يبارك في الأولاد جميعا وفي من لم يرزق أن يرزق إن شاء الله، بيجد فعلا سعادة حينما حتى يستمع إليهم، يجد شبابه حينما يتكلم معهم وما إلى ذلك. نعم. من كل عربي شيء
ألف مليون صديق. الأستاذ الدكتور محمد عبود، أستاذ الإذاعة والتلفزيون ورئيس قسم الإعلام التربوي بكلية التربية النوعية بجامعة بنها، الحديث مع حضرتك ذو شجون، ولكن إن شاء الله بأمل استكمال هذا اللقاء في حلقات مقبلة. باسمنا وباسمكم بنتوجه بخالص الشكر إلى الأستاذ الدكتور محمد عبود، أستاذ الإذاعة والتلفزيون المساعد ورئيس قسم الإعلام التربوي بكلية التربية النوعية بجامعة بنها. شكرا جزيلا لحضرتك.